كرواتيا هذه المرة الثانية، اليوم أولوية أيضا للمغرب. هذه الأرقام ماذا تعني في واقع اليوم؟ حتى شيء، لا علاقة. الأرقام موجودة لتكسر، الأرقام موجودة لأنه التاريخ يتغير. ما هي مجرد أرقام، ولكن الحقيقة والواقع هو متاع اليوم. أنا نقرأ قبيلة في تصريح مودريتش، تصريح فعلا يعطي فكرة على الناس كيفاش كانت تفكر في المغرب. يقول مودريتش بعد المقابلة الأولى ضد المغرب، وتعثرنا ولم ننتصر في تلك المقابلة، كان فضيحة في كرواتيا. قالوا لنا ايش ماشيين تعملوا في المونديال؟ انتم المغرب اضعف فريق في المجموعه، ما قدرتوش تفوزوا عليه، روحوا. قال هاو التاريخ وراكم المغرب وين وصل. المغرب راهو صعيب اللعب معاه. اعطيك العبارة باش نكون معناها بالضبط. قال المغرب un jeu compliqué، صعيب تلعب معاه المغرب، ما تنجموش. هذه الملاحظة الاولى على الارقام. الملاحظة الثانيه، المغرب لاول مره، ان شاء الله ماهيش لاخر مره، ولكن لاول مرة تنجم تكون صايبه. المغرب اللي عملوا معانا في كاس العالم هذه راهو غير عادي. عملوا معانا كعرب، كمتابعين، رانا كؤوس العالم يا عبدو، كؤوس العالم كنا نتفرجوا فيها ونشاهدوها كمتفرجين. بلداننا تجي تعمل دورة، تلعب ثلاثة مقابلات، مش تروح. ومن بعد نوليو في كل عائلة، في كل حومة، أنت برازيلي، أنت فرنساوي، أنت المرة هذه لا، تغيرت، ما عادش نتابعوا كأس العالم كمتفرجين، ولينا كفاعلين، ولينا كمتحمسين، ولينا كطرف. راهو اللي عملوا معانا المغرب راهو اعطاه نكهة اخرى لكاس العالم. الحكاية اللي نحن ما عادش نتفرجوا فيها بنفس الطريقه، ما عادش نتفرج فيها باش نعمل كاس شاي وكاس قهوة انا نتفرج اللي يربح صح عليه. لا، حكم مكسيكي، انا نذكر المكسيك عملت لنا مسلسل في تونس يرعب اسمه انا او لا احد، المغرب او لا احد. هكا ولينا نتفرجوا. هيك تقول له تو. هكا ولينا نتفرجوا بفضل المغرب. راهو مش عادي، راهو هذا مش انجاز، هذا اعجاز. راهو اللي عملوا المغرب خلانا ما عادش مجرد متفرجين على كاس العالم وانما مساهمين.